السلام عليكم. C'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، toujours من مدينة عين مليلة. اليوم 8/12/2020 بالضبط، كيما l'arrêt اللي صبنا معانا ورا مدرسة ملا عبود، هذيك الزنيقة الصغيرة. هاو تشوف الشعار هكذا تقول راهي bien، في الواقع اخويا كاع الزنقة كاملة مزروعة كيما تشوفوا. هاك تشوف en direct صوت وصورة، à droite comme à gauche، زبلة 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 زبلة. وشكون اللي يشرب فيها، اشكون اللي يطيش فيها، الله اعلم. السلام عليكم.